السلام عليكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. خوتي خواتاتي، انا درك وين جيت خوتي، voilà درك وين دخلت انا نوري لكم واش شريت خوتي. voilà اليوم عجبني كارتوس هدايا شريتو، شوفوا شحال شباب la couleur تاعو. voilà حنوناتي، voilà وانا قضيت شوية. voilà والله يا خوتي، والله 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 ما رحت الوفا، على بالكم راني رايح نطيب ناكل شوية. voilà راني جيت كيما يقول واحد عيانه عيانه عيانه. هادي شفتهم اللي جبتهم، وجبت البيض خوتي. voilà جبت البيض، voilà plateau تاع البيض يا خوتي. ندير شوية شوية مقارونه هكايا برك خوتي، ومقارون غالية ماشي زعما مقارون تاع الاخر. شريت هادي نديرها لها دروك. voilà شريت هادي، شريت الهريسه هادي برك، ما شريتش تاع كيلو. شريت مايونيز خوتي، voilà مايونيز. voilà حبوباتي شريت مايونيز، ما عنديش خلاصت لي. شوفوا واش شريت خوتي، عندي شوية اليوم معاكم غالب ما كانش واش ناكل، عندي شوية حوت برك، وغدوه تاني نخرج ودايروها بالبيض ماشي كيما مقارون اخرى. d'accord خوتي، غندير شوية برك، ندير لها كي طيب ندير لها شوية دهان وشوية طوماطيش هادية، وندير لها شوية الهريسه وشوية حوت هذاك، وهذا ما كان خوتي. d'accord bon donc نخليها هكايا ومن بعد نرجع لكم خوتي. voilà toujours شريت هادو مع زوج، وقلت لكم peut-être نروح لباري. d'accord خوتي شريت هادو زبيب 1.50 زبيب هدايا 1.50 مليح، نحب نشري تما. شريت هدايا مخلط، d'accord راه مخلط خوتي. هذا ديري كاطو ولا ديري حبيبات ولا ديري هنا، نديرو في الاخر خوتي هنايا نديرو في الشوفان، فهمتوني كيفاش؟ voilà حبوباتي. وشريت الاخرى هذه كيفاش يقولوا لها، راني نسيتها كاع. voilà مليحة مليحة للريجيم، مليحة كلش، عندها les vitamines مليح مليح، ماشي غير شوية. هذه يا خوتي واو هديه. شريت هادو ما زوج d'accord خوتي. شريت هديه شتوها، شريت هادو ما هكا زوج. voilà وشريت هدايا 4 اورو قريب 5 اورو. خلاص لي اللوز، انا قلت الشهر هذا ناكل هذا مليح تاني، هذا مليح في بلاصة اللوز تاني، ماشي اللوز اللوز اللوز، لازم واحد يبدل شوية خاوتي، فهمتوني؟ وانا شريت ال vase خاوتي وتكسر لي في الطريق. شوفوا زعما نشري باش ندير فيه الورد، d'accord خاوتي، نشري ورد هذاك بلاستيك ونديرو لهيك هكايا voilà هنايا، وندير له الورد هذاك وتكسر لي. شريت قهوة هذه نحبها لوجهي، ندير الماساج بها لوجهي، ندير الاخرى فيها، ديري شوية ياوت ديري. donc خاوتي واش نقول لكم دروك نحبس ونرجع للفطور. ولا حبوباتي وانا حنديرو هنايا نحلها. ندير قسم، ندير برك باش حندير بزاف خاوتي، ما لقيت بعد لي شوية هكا الغدوه كي نجي، parce que راني نخرج. هادي دايرة كي الحسوه تكزار، كنقولوا حنا بالقبيليه تكزار. هادي normalement sans gluten مليحة، دايرة بالبيض خاوتي. des fois des fois واحد يدير شوية هكا ماشي voilà، نخليها غير شوية هكايا، وما مش حناكل بزاف، شوية برك. ندير la salade دروك، شريت la salade الصباح voilà خياتي، ندير la salade، ندير هادي c'est bon. voilà عندي poisson نحيتو البارح خاوتي، مش حابة نطول la vidéo. voilà poisson اللي نحيتو البارح خاوتي، donc هاي طهله، هاي غلات خاوتي. Voilà انا نديرها هكايا. وعندي poisson غادي درك نحها. شريتو غير هكا خاوتي، والله غير غالي poisson خاوتي، والله العظيم غير عجب. خطرادي بدلت هدايا، عيينا من الحمر هذاك، زاد هذاك الحمر مليح خاوتي. Voilà حندير واحد برك، ما نديرش زوج كبير. Voilà ندير واحد، راهم كبار خاوتي. Voilà ندير واحد c'est bon. Voilà دوك نرجع لكم خاوتي، ندير شوية زيت المقارون تاعي باش ما تديرش ونرجع لكم. Voilà حبوباتي نديرها غير هكايا، من بعد كي شغل نحلها الماء كي طيب، وندير لها شوية دهان، شوية طوماطيش هذيك وشوية هريسه. دوك ندير لها شوية ما شوية قلت الماء، شوية الزيت برك باش ما تلصقش. هذه شوية دايرة ماشي كيما المقارون normal تاع الاخر. Voilà ونخليها طيب. Voilà خياتي غدوه تاني نخرج، غدوه راح نجيب شوية لحم خاوتي ما جبتش. Voilà هادي نحلها هكايا ونديرو من بعد شوية فيها، ندير داخل الاخر برك. Voilà راح نجيب حبيبه الثوم، ما بغيتش نطول la vidéo خاوتي. Voilà نجيب المقله، ندير المقله خاوتي. Voilà راني وجدتها هديه. والحوت ثاني نرفد شوية برك، انا عجبني كاس هدايا بيض خاوتي على بالكم. شحال نحب الورو، جيت نجيب زوج، واحد كي شغل la couleur تاع ماشي بيض هكايا، كي شغل la couleur bleue، وشباب تاني هكايا قريب 3 اورو. انا قلت والله غير نديه نديرو في الطابله. درك هذاك الاخر اللي جبتو parce que راه كبير. دوك نرجع عندكم خاوتي. وهو هذه خاوتي ماشي نيفيا، هذه نيفيا بصح ماشي مليحة، ماشي هذيك اللي عندها الحرش هذا كيفاش يقولون le vrai. هذه جبتها حاشاكم juste في الليل نديرها رجليا يديا هكايا. هذا ما كان 1.50 normalement. هذه ما جبتش هذوك les teintes خاوتي غاليين، داروا خلطوهم برك ومن بعد ما على باليش شحال السومه تاعهم. حتى قالت لي 7 اورو، 7 اورو قلت لها نروح نجيب الفوق 7 اورو يا رحم بابا، 4 اورو الفوق. كل واحد كيفاش خاوتي يبيع، فهمتوني؟ ولا خياتي دوك نرجع لكم. Donc هذه طيب في ساعة ونجيب شوية توم ونرجع لكم. حبوباتي رجعت عندكم. Voilà الحوت تاعي نديرو شوية فلفل كحل، d'accord، نديرو هكايا شوية فلفل كحل برك، c'est bon. هنا وجدت خاوتي فلفل كحل، راس الحانوت، شوية جومبو، الكزبر، جنجبيل والثوم. هذا نديرو les pâtes تاوعي، d'accord خاوتي. اليوم بدلت الخبز خاوتي، شوفوا الخبز اللي شريته اليوم يابس مبصح، داروه ب les noisettes وداروه وقيله بتمر ولا كوشنا هكذاك، بتمر و les noisettes. ها d'accord عجبني اليوم، هذا هو اللي شريته 2.50 قريتو. وانا نرفد شوية برك خاوتي، ماشي بزاف، فهمتوني كيفاش، ماشي بزاف. واحد خاوتي ما يقتلش روحو والله، شوية شوية برك ماشي بزاف. Voilà ساعات ساعات هكايا ياكل شوية، d'accord. دوك انا الحوت تاعي خلاص، مرميطه تاعي راهي طيب على بالكم. وانا البارح واش درت خاوتي؟ ماشي البارح، اليوم الصباح، اليوم الصباح خاوتي درت نوريكم، درت الحمص، d'accord خاوتي. شفتوا كيما كانش لي تاع خاوتي، والله يا خاوتي غير مصيبة. اليوم كي خرجت الصباح شريت الحمص خاوتي. Voilà. parce que ما عنديش الحمص خلاص لي. فهمتوني كيفاش؟ انا قلت كي خلاص الحمص احبس نشري برك، شريت voilà ودرتو ومن بعد نطيبو ان شاء الله. voilà على بالك اليوم ما حبستش كاع، مانيش عارفه شحال الساعة راهي، وقيله 3 ولا قريبه، ربي استغفر الله، 3 ولا 4، وانا والله ما درت والو، ما كليت ما والو. ملي خرجت الصباح هاد الساعة تاع الصباح خاوتي، الساعة تاع الصباح اللي خرجت وانا نوجد دروك. voilà ندير شوية حوت هدايا لا حبوباتي، ندير شوية الحوت هذا كي يطيب دروك، ندير له شوية زيت صحي. انا قلت ندير مارغرين المقارونه، ندمت ندير شوية زيت صحي خاوتي. voilà والاخرى راهي طيب هنا، وانا راه خلاص راني وجدت. على بالي تكبر la vidéo.